عندنا أشياء جميلة. من وين؟ جماعة الخير، هذا الشيء وايد مهم وايد مهم وايد مهم. جرس الباب الذكي. شو سالفته؟ بخبركم إياه. من أكثر الأشياء اللي حبيتها من الأشياء الإلكترونية. ليش؟ بقولكم. طيب، تشوفون هذا الجهاز هو عبارة عن جرس الباب الذكي. شو يعني؟ هذا جرس نعلقه برا، ممكن تركبونه سواء بالسكاريب ولا تحطون الاستيكر ويتعلق. شو سالفته؟ أول شيء هذا في كاميرا، معناته أي حد يبرع ممكن انكم انتم تشوفونه. ليش؟ لان احنا في ابلكيشن نزله على التليفون ودايركت نشوف اي حد يمر قدام الباب، اي حد واقف عند الباب، اي حد يدق الجرس، نقدر نشوف منو متى الساعه كم من خلال الابلكيشن. نشوف دايركت لايف شو اللي قاعد يحصل برا. شغله ثانيه، في مستشعر حركه، معناته اي حد خاطف لو ما دق الجرس، لو ما قرب، بعد راح تشتغل الكاميرا وراح تقدرون تشوفونه. شغله ثالثه، في نظام الرؤية الليلية، لو ظلمة حد من خش يمين يسار بعد دايركت راح يحس وراح يبطل الكاميرا وانتو راح تقدرون تشوفونه. الحلو ايضا انه ممكن تشبكونه بالواي فاي وخلاص يخلص اموره طيبة. ذاكرته توصل ل 32 جيجا. البطارية اللي فيه تكفي لمدة 6 شهور، وطبعا قابلة للشحن. ضمان 1.5 سنة، واخر شي سعره كم؟ 275 درهم فقط. احط لكم اللينك في الشاشة.